استغفر الله العظيم. السلام عليكم. باش نقول لكم السلام، نقول لكم صباح الخير عليكم الحباب الغاليين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ احوال طيبه؟ كي دايرين وليداتكم؟ ما عز عليكم. مهم بوسه كبيرة للفراشات ديالي كاملين، الافتتاحات الغزالات. اش كتعاودوا؟ احوال طيبه. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في هذا الفيديو. انا دابا دايرة معكم هذا الفيديو مع الصباح، يلا فقت. ها انتم كتعرفوني، يعني في واحد الطبع كنفيق كندخل الدوش هو الاول، كنشرب معكم قهيوتي و هزيت التليفون كنقلب، كنلقى ال live ديال خديجة TV Maroc. تحياتي ليها، هذيك المراة انسانه طيبه، الله يعمرها سلعه، باش ما نكذبوش على الله، لان انا كنت كنطلع معاها في اللايفات في l'époque شحال هادي. جبدات الموضوع ديال الخزان فعلا، ماشي انا زعما، ربي شاهد عليا الا غادي نقول شهادة الحق، زعما ما نكذب ما نزيد ما نقص. انا الخزان في راسي انه منصوب عليه شحال هادي، حيت الخزان هو اللي كان بادي معايا، هو اللي كان خدام معايا على القناه، انا باقا ما كنعرف ما والو. نطونسي انا الخزان تخربق معايا ملي كنعيط ليه على شي حاجة يقادها ليا، مسكين يا ما كيجاوبش، يا كيقول لي ما مساليش، يا كيقول لي راه بلاتي راني ناعس، راه عندي شي شغل، راه عندي مشكل. هادي حتى لواحد النهار، واحد النهار صيفط لي message مسكين، راه باقي عندي الان داك ال message والله. صيفط لي message قال لي اختي العزيزه، قلت له قول لي ولدي، انا ديما كنقول له ولدي لانني انا شفتو مباشرة، وليد فريخ، مربي مؤدب مرضي الوالدين، باش ما نكذبوش على الله. يعني انا شفتو وجلست معاه، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي، مهم شفتو وجلست معاه، راه هو الا كذبت يخرج يكذبني. قال لي اختي العزيزة راه واحد السيد راه ناصب عليا في شي فلوس، سمحي لي راه ما عنديش دابا الكانه باش نخدم معاك. صافي وانا صيفط بقيت كنهضر انا وياه ميساجات باش ما نكذبش. قلت ليه شنو واقع اولدي، قول لي شنو واقع. قال لي راه واحد خينا راه ناصب عليا، ها كاين وها كاين وها كاين وها كاين. قال لي راه عنده رزقي والدري غادي يجهل. عرفتي شنو هو غادي يجهل؟ غادي ماشي غيجهل، غيحماق الولد، غادي يحماق. normal بزاف الناس غيقولوا تفوت الصحة وتجي فين بغات، فعلا تفوت الصحة وتجي فين بغات. pero ملي كيكون عندك واحد الهدف مركز عليه وان هذاك الهدف هو المستقبل ديالك، وكيجي واحد ولد الحرام من فعله كيضحك عليك وكيدي لك رزقك، راه بهذا المعنى راه كيحمقك. لان تا انا دزت في واحد الوقت، دزت في هذا المشكل لدرجة كنبكي وضعافيت، كنت ديك الساعة باقا صغيرة، ضعافيت كرمت الكلب بكى بالليل وبالنهار، دارنا ناعسين وانا كنطلع للسطح كنبكي وكنطلب الله. زعما الصراحة كانت دازت عليا واحد الازمة مع واحد ولد الحرام الله ياخذ فيه الحق، ولكن ربي كبير الله ياخذ فيه الحق. راه باقا اليومين هذا كندعي عليه، واخا انا ربي سهل عليا وجيت وصايبت رقيه دغيا وجيت جاب لي ربي واحد المجيه. انا كنت مكلخه بهذا المفهوم، ما انا في المغرب كنت خدامه، كانت عندي داك الوقت ماندا زوينة، ما كنتش انتبهت حتى نبهوني الناس ديال الادارة اللي كانوا معنا في الخدمة، هما اللي قالوا لي لا انت راه عندك حق تدفعي لانك خدامه، عندك virement ديالك، عندك وريقاتك، عندك عادي. هي ديك كان داك الوقت تقريبا اللي شاف اللي كانوا في ديك الشركة كلهم خداو فيزا وحرقوا منهم انايا نيت. انا من حسن الحظ جيت لقيت واحد الراجل خص اللي تقابل ليه مراته. المهم كنعاود لك حتى واحد شوية، كنعاود لكم شوية من سميتو ديالي. واحد الراجل كانت خاصة، وجيت مع داك القانون اللي كانت حل في اسبانيا، راجل خاصة اللي قابل ليه مرتو، كانت مرتو مسكينه باقا صغيرة الله يرحمها، وكان فيها cancer الله يرحمها مسكينه، زعما حتى دوك الناس ما نساش خيرهم. ودغيا خدمني وصايب ليا الوقت. تخيلوا كانوا عطاوني فيزا فيها 3 شهور، وتخيلوا الوراق تصايبوا قبل ما تسالي الفيزا. باقا كنعقل اول مرة مشيت للمغرب، يعني كنت جيت شهر 6 باقا عاقل عليها، ورجعت شهر 8، شهر 8 ولا شهر 7. المهم كان هذاك العام باقا كنعقل، كان العيد الكبير، كان في الصيف، كان عرفتي العيد الكبير في الصيف. شوفوا شحال من عام داز، راه حنا تقريبا قراب نوليو نعيدو عاوتاني في الصيف. راه. عمر البوليسي اللي شد ال passeport باش يطلع ليا وداك يطبع ليا ويقول لي: انت باينة فيك مرضية الوالدين، عندك فيزا وعندك زعما الاقامه. قلت ليه: ربي ورضات الوالدين. في خاطري ما عالمش شنو داز عليا. لهذا الحباب الغاليين، فعلا الخزان تنصب عليه، فعلا الخزان مشاو ليه فلوسو، وفلوس صحيحه كما كتقولوا. 5 المليون راه ما يجمعها على الفم. بالنسبة لواحد درويش كيتقاتل، تقاتل على دار، كيتقاتل على دارهم، زعما الصراحة كيتقاتل على دارهم، لانه هو اللي هاز مسكين دارهم، ويجي واحد نصاب ما كيخافش الله ينصب عليه بديك الطريقه. لان فعلا بنادم ملي كيكون داير بالو مع برا، اي واحد كيجي كيقول لي شي حاجة كاينه كيتيقها، صافي كيقول صافي هادي غطيح، هادي غتصدق، هادي غتصدق، هادي غتصدق. ولكن في الاخر كتصدق اللي مكتب لك سيدي ربي. راه ممكن يكتب لي ربي مجيه يجي ما يخسرش فيها الفلوس، الا كان مقسم ليه ربي طرفه الخبز هنا في هاد البلاد السعيده، هاد اوروبا. انا ديما كنقول بلاد سعيدة لان كل واحد كيفاش كيقسم ليه ربي طرفه الخبز. هو فعلا الخزان نصب عليه فلوس صحيحه. انا ديك الساعتين كما قلت لكم كان خدام معايا في القناه، لان انا كتعرفوني واخا هكاك راه باقا يلاه كنتعلم. صافي قال لي: اختي سمحي لي، راه ما عنديش الراس باش نخدم معاك دابا، سمحي لي، راه وقع لي مشكل، واحد خونا دا ليا رزقي، ها كاين وها كاين وها كاين وها كاين. انا سكت لي، انا ما عنديش حق نخرج نهضر، حتى طلع هو البارح عند خديجة تيفي ماروك. الولد فعلا مشى ليه رزقو. الولد فعلا مرض، راه داخل في اكتئاب. واخا نتوما تقولوا شفتوا، انا كنهضر معكم بحكم التجربه، راه واخا يصبر فيك الواحد، انت هذيك الشمته ما تبردش لك. او كيفاش انا شاب عندي طموح، عندي دماغي، كنعرف كنوقف مع الناس، كندير بزاف الحوايج، ويجي واحد يضحك عليا ويدي لي رزقي، راه ما تقبلهاش. و surtout ملي كتكون اول شمته في حياتك، شي ملي كتجيك هذيك الشمته الاولى راه اصعب شمته في الحياة كدوز عليك، راه ما كتنساها. دابا انا راه نسيت، وكما قلت لكم جيت وربي سهل عليا الحمد لله، ولكن ملي كنتفكروا كنقول لي سير الله ياخذ فيك الحق. وفعلا هذاك السيد خدا في ربي الحق، وكان قريب من العائله، وانا دار ليا مشكل ودار ليا مصيبة وخلاني في واحد المشكل. الا بغيتو نعاود لكم المشكل ديالي بكل صراحة نقطة بنقطه، لان بقى مرسخ ليا هنا في الذاكره. دابا كنهضر عليه واقسم كيمين ملي كتفكروا كنبدا نهضر عليه كتجيني البكيه، لان البكا اللي بكيتو في حياتي في ذاك الوقت ما عمرني ما بكيتو تا مات با وخويا الله يرحمه، مع باش ما نكذبش عليكم. ولكن داك البكا اللي بكاني هذاك ولد الحرام راه ما يتنساش ليا. اللي كل وانا كنبكي في السطح، كنفيق الصباح عينيا منفوخين، عينيا ما قاداش نحلهم. يلا كنهبط ديك الساعة ولا ساعتين، وكاين شي مرة كنهبط كندوش، كان باقا كنعقل. كانت نيسكافي كتباع، داك خنيشات ديال نيسكافي، كنصايب نيسكافي مسوسه كنشربها، كندوش، كيكون البرد كندوش بالماء بارد وباش كنتصحصح باش نمشي نخدم خدمتي. بنادم كيجي كيضرب لك كلشي وكيخليك على الطس، ومن كثر البكا بحال سبحان الله العظيم بحال كتبدا تنزل عليك ديك الطاقة السلبيه، كتبقى نازله عليك وحده من مورا وحده، وحده من مورا وحده، وحده من مورا وحده. راه الله يحسن العوان، وفعلا راه داو ليه رزقو، الله ياخذ فيهم الحق. وانا كنقول لك الخزان خويا الله يعوضك خير، وغاد تمرض، غادي يجيك اكتئاب، غتكره الناس، غتفقد الثقة في الناس، غتولي تخاف من خيالك، غيوقعوا لك بزاف ديال الكوائز مع ديال اش كنقولوا ليها، غتولي جالس ومخلوع، غتولي جالس خايف خايف، غيدخلك واحد الخوف صعيب. لهذا علاش كنقول لك حاول تغلب بصلا. انت تبارك الله دري مربي وولد داركم وشهادة حق وربي اللي عالم. وانا déjà هو هضر معايا وهضرت معاه، وهذا الشيء كنقول لكم راه كنت هبطت المغرب في شهر 4، راه من داك الوقت في شهر 4، وشوفوا دابا راه حنايا في شهر 7. انا في راسي l'affaire، pero في الاخر ملي قال لي اختي العزيزة راها كاين وها كاين وها كاين، صافي ما بقيتش عاود برزتو. قلت ليه سير اخويا، الله يزمع، الله ياخذ حقك والله يضرك في رزقك، ونتمناو ربي زعما امورك تسهل وتجي الحلم ديالك اوروبا تجي، ماشي انت الاول ولا الاخر. راه المغرب فيه العجب المتعجب، ولكن بنادم ملي كيدير بالو مع واحد الحاجة راه كتبقى هذاك هو الهدف ديالو، هذاك هو المستقبل ديالو. واخا يا بنادم يهضر ويقول لي اش بغيتي باوروبا، خدم على قناتك، دير فعلا. قناته كبيره، قناته زوينه، قناته نقيه، محتواه زوين، كيعاون اي يوتيوبر خصها معاونة كيتعاون معاها، كيدير معاك appel، كي فيديو، كي زعما الثقة التامه، باش ما نكذبش على الله، الثقة التامه. ملي غنقول لك اخويا الخزان في هذا الصباح، سير الله يسهل عليك والله يجعل ربي لا يضرك في دوك الفليسات، لان راه ماشي بالساهل انك تسلف وتخوي داركم وتطيش وتمشي لبلاصه اخرى وحشمان، ومع انت ما درتي والو، انت تنصب عليك جا واحد ولد الحرام. راه اش غنقول لك، راه كاينين شي ناس اللي ما كيخافوش الله، ما كيحسوش بداك بنادم اللي كيكون عنده واحد الطموح باغي حقو، كيجي واحد ولد الحرام كينصب عليك باش يهرس لك داك الطموح ديالك. الله ياخذ فيه الحق والله يعوضك والله يسهل عليك والله يجعل سيدي ربي يوصلك لاي حاجة كتمناها في حياتك. اوروبا كتمناها، غيجي واحد النهار وغتكون فيها، وقول جالسة فاتحة، فهمتيني، غيجي واحد النهار ان شاء الله غتكون فيها. الله يسهل عليك، الله يجعل ربي يشافيك، لان انا عارفه غدوز عليك، ما نكذبش عليك، غدوز عليك، غدوز عليك، غدوز عليك بمعنى الكلمة، غدوز عليك دوزه خايبة، ولكن كما كيقولوا جدودنا غتبقى تعاود. لهذا كنطلب من الناس اللي في استطاعته يتعاون مع داك الولد، يتعاون معاه، يتعاون معاه ولو بكلمه طيبة ولو بدعوة. اللي مسك عليه الله وبغى يتعاون معاه يتعاون معاه، انا معاك، دير ال live. انا واخا القناة صغيرة على قد الحال، راك عرفتيني انا جلست معاك، راه عرفتيني كرشي صغيرة وما اي حاجة احنا معاك. يعني انا واخا قناتي صغيرة، ملي غادي تبقى دير شي live غنبقى ن partager، لان هادشي اللي غادي نقدر ندير، ولا زعما قدرني ربي ندير حاجة ما اكثر نديرها ان شاء الله باسم السميع العليم. الله يسهل عليك. هادشي اللي غادي نقول لك، ما ديرش في خاطرك. ما راه لا مشيتي تحطي في هاد القوقعة راه غادي صعيب عليك باش تعاود تنوض منها. نوض، حل ال live ديالك، دير الفيديوهات ديالك، تسالى لينا خويا فاس وورينا غير المدينة القديمة غزاله ما شاء الله. دير يوميات ديالك، دير المهم عندك يوتيوب زوين، كتهضر في مواضيع، كتعرف تهضر، كتهضر مزيان، شاب طموح، تبارك الله، مداير في دماغك، نقي في دماغك، نقي في حالتك. لهذا علاش هذا الفيديو كنقول لك سير الله يسهل عليك والله يجعل ربي الهلا يضرك في رزقك، وإلا تا داك الرزق ما كتبوش لك ربي يرجع في دماغك. بقى تفكر في دماغك، اعتبره صدقه. لو هذاك السيد نصب عليك غادي يدخل عليه بالخلا، انت في دماغك هي نفسك دير هذيك الصدقة، درتها اعتبرها صدقه وربي غادي يعوضك. هذا ما كان الحباب الغاليين ديالي. انا بغيت نمشي لهاد النقطة حيت كان فيها كنهز التليفون بين ما وصلت لوقيت هاد الخدمة كندخل حتى ل10، وانا والله الا دوزت مع منين دخلت راني تصدمت. لهذا كنقول لك خويا الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله ييسر امورك، والله يجعل ربي يعوضك في محسن. وكما قلت لك درتي ال déclaration ديالك كما سمعت عند الاخت خديجة، يعني راه ال déclaration تما راه غير بهذاك ال compte bancaire راه غيجبدوا ليه الجدوره ديالو، في حاله ما الا ما كانش هذاك ال compte مزور ولا في سميت واحد اخر، ولا لان بزاف الناس اللي كيكونوا كينصبوا ما كيعطيوش ال compte ديالهم، كيعطيو كونطات ديال ناس اخرين اللي تا هما مساكن عقلهم على قد حالهم. لان الناس ال compte ديالك ما تخدم، ما تعطي حتى واحد يخدم به، خدم به انت بوحدك، حتى واحد ما يدوز لك ليه شي virement ولا شي واحد يقول لك اعطيني ال compte، راه حق انا ما عنديش ال compte، ولا حق ال compte مبلوكي ليا، ولا عندي مشاكل مع البنكه. attention، لان تقدر تطيح في مشكل على هاد الخير اللي كدير ديال البنكه، غطيح في مشكل. راه واحد السيدة كانت خرجات في داك البرنامج ديال دوك البنات اللي مساكن في الحبس في عكاشة، دخلت للحبس غير عاونت اختها، قالت لها كاين فلوس صيفطوهم ليا لهذا الراجل، وصدقت داخله للحبس. هذيك باقا كنعقل هذاك البرنامج كنت شفتو. دخلت للحبس مجوجه، عندها طريبيه بنيه ولا ما عرفت وليد صغير، ما عقلتش واش بنيه ولا وليد، وصدقت داخله للحبس غير صيفطات فلوس بسميتها. لهذا علاش attention حتى من هاد النقطة هذه. والخزان كنقول لك الله يعوضك، الله يسخر لك، نوض وقف توقد تعافر، بحال انت كضارب انت فيك جوج الناس، واحد باغي يرجعك اللور وانت سير للقدام. حل اللايفات ديالك، حل الفيديوهات ديالك، الله يسهل عليك. وهذاك ولد الحرام اللي خدا لك فلوسو الله ياخذ فيه الحق. انا كنهضر عفوية، ولد الحرام، حيت كون كان ولد الحلال ما غيديش للدري رزقو. هذا ما كان، وصباحكم مبروك العزاز الغاليين، الله يخطيكم والله يسهل عليكم، وبوسه كبيرة لكم. هذا هو اللي غادي نقول لكم الحباب الغاليين.